Voilà, on est là, c'est beaucoup mieux. Voilà, je supprime. انا رض على طوندون الدليم كذا غادي بارطاجي باش تمثلنا اثني وذاك الخبار ازرنا كذا شي يضرون خاطر ماشي روح كان. Voilà, أقدر كنا تشغل ميركول bienvenue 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 تنمرثن ونتم قرانت يلا راه كتبارطاجي غالا طوندون ديالي مقطع سيدوان dans d'autres comptes وقيلا طيب il est là allez en cours monsieur طيب طيب présenté déjà السنمثاق il est très connu. C'est l'un des anciens cadres de GPK. Et avant le GPK, c'est quelqu'un qui a travaillé pour notre culture depuis son jeune âge, depuis l'âge de 10, 16 ans, 17 ans déjà à la radio. Alors, Taïeb, il n'est pas de la dernière minute. Voilà. Ah, Taïeb. Oui, ولاش ولاش اجي هناك اينك اسمه صورك دكا هلا صورك كان هاو صورك انا كني خدمة يا قاعد انا خدمة غاسه ارجو وسوالي غير ماني سي با نحس العقل كان لا شاد انا تسالي العقل العقل انا تصوضن لا لا انا زوم انا قرنك نادي فرجوي خاقن لا ساقي غاسي قوة زهود ومراح اما سرقت ومراح هادو الجوهرة من الدين درت مزيان في الليل. لا ثرا ماشي وذ قدام النهار انا غض الوين انا غض الوين. لا نو نو جامي جامي النهار انا سكور مساكن سكور مساكن كرا وين الهلة لا الله غد وغلا ستمود متاه رد وغلا يا رب علي لا لا اكزاكتومون وساعطي الوار مثال ميرسي بون كاسا كي بعضا ونتهضر في نيوم جوزي برومي ضدي يعني تواليم امك يضرون تسمسات ما يلي ون il est incapable de gérer un poste ou c'est logiquement parce que pourquoi il y a toute une histoire, il y a tout un peuple, il y a ماشي ديوز qui sont en jeu, la crédibilité d'un pays ou d'une région, ça joue un rôle très très important dans une société. La différence la Kabylie Zik, la Kabylie Toura, la preuve là. C'est complètement l'opposé par rapport à Zik, اسمي اللي نقول نبغى ما شو القدرة قلنا نديت مام ذي الغربة ما دين الدقبايلي بدن ومان ترى ما دين الدقبايلي كيني كيسمع ربي في الليل هذا مكاني سي 90 هذا كي ضرا ديك نغوخصا نروح امس قطيت كويسا غادي يقيم ديك واش معاك الورا مثلا كي اكسل بلعباسي porte-parole de GPK. Je peux encore les voir encore. Donc en ce moment, tellement que je travaille beaucoup, je suis cerné. Ah oui, c'est comme ça. لكن العتبوري تو حساب. تاكي تقبيلتنا. كل يوم يلاقى لا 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 ما قاساه يغليو portable كي سكرينو زمير ديك الشما عندها شقاغك les vidéos et de préparer. C'est vraiment malheureux. حق ربي يرضي الحيفا غا الساكي ديراس. ايا حبيبي mon frère ديال هناك عاود كان شقايد كلش sur واتساب. مولاش غيلي parce que là impossible de les avoir. ولاش ورسي غير ميسنجر نعرفه ولاش يموت ميسنجرينو je sais pas pourquoi sur ce portable يموت complètement. Est-ce que السياق ذاكي بالك حتى الدفاع موديفي غير الله غالب. Oui. Ah, j'espère, j'espère, j'espère. الله سيدي الميزيريا تبكت. وقيل طيبا ذاك وقيل كي قرن يفوز دوزا فوسي السلامات. Bah c'est bon يا حبيبي tout est là. Voilà. انا نرجد هدا اللي مشي طوح تبارطاجي mais faut le message هذا يعدي تسلم توالين ماشي اللي كيهضران حمله toujours. وين يبغى غادي يخدم ثاني يريد l'esclave نينو هاي اميرو chanteur kabyle وارث كان واكي عشق مسكين يخدم la page يسمي ودارا ما يساول تمسس اسيف la page كيف كاس ولت ما كاين contacter pas de souci. نعم ما مطوطيك معليش je sais tu es capable de fermer les yeux du moment que c'est على ريس تلحظ شي اسمي ولا pas mal. والله ما سينياليك يوم تقولوا السينيالي غير تخمم في لي واحد au moins واحد 100 faux comptes compris les pages jamais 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 signalé ailleurs. هكا tu es censé de travailler de كتبها غير ما تنكرض اسمي كتلحظ في اسمي واش كرنو كي ولدي شنو الفن ولاكين ال colonialisme à distance زعما شو ما قارن مدن. Oui. Voilà. طيب كما je t'attends عقلك ذا. J'espère que cette fois-ci غادي يبان ودمي كنكونو تفريرة. أسير من الدنيا تيتصلصة. ماشي. يبغى يحسيس. تقوم ودي بان انا ودمي. لا ثريد سلالا شو كان تعاود عرضني بعرض لكن الى هم كري بعرض نعم ولا شو نعم نعم Non c'est bon معليش مودي بان انا ودمك sérieux l'essentiel. انا مسلايك انا كغاس ولا شو داينا دينا ودمك سنت راشد الى عمرك ورتفيرا c'est 70 هذا واش ما اقدح كوا يوث انت معايف اش ما كنا اقدح كوا يوث انت معايف اش ما كني فرنسا 8 يسقوسن. بوينا غاريوث نتدار تسمى ثنا خاطر تدار ثنا يتسال الحال ترى زرض تدرين يقلن قرار الاول غرغان تمرة دار من تمرة كيونو خما كني ذا وسعان نقيم إلا يون يغال دك ذراك يغال دك ذراك يسن بابا كذراك دغا ميدي ولكن قيم غف الشراريس جبد داك نتمسلاي يحكو يدا في بابا بابا كاكا بابا كاكا انا راس بابا غا نسمي مي ذاك كو يفغن ويدراوي كان وين يروح نيروح لا ناسي ونوال وزري غير ما مازال تيدر ادي سمكتايا ني راسي ونوال ني راس ما دو غيدو نارو ذرار نكورو من غير فوق الجيرة يوهم أين دمين الجيرات فوق ناس ناس كنت فوكرة تمييزة ثورق الناس ثورة مجاهد ني أمذغيني الماكيزارني السينين ذاق شيشينا يدو فوكرة السين غرس نزرا ذا شو دي ضران تورا غاتان ولا غاينا تسميس سختارن أد نوال تورا غاروينا أري خسرنا كي نسلفين كوراياكي أمر ذي البغي ناعيا نقارد يلها وميز يلها وين يسيزيدن يلسيس كيف عشرين يوكي ثورا أتزورا كوكا كي ديرق من يديرق من يقرق من ويض خاطر تكتي وين سنتكتي وين نا مقارادنت. مثلا واكي خدم سمحيك واكي خدم لاباس يسمي واكي قرر ابورتي كوا بور لا كابيلي ابار لا ان الزايدة خاطر واكي ذي اسمي كشي اسميك الزايدة من مي تساول لا ان كاين يا المال او كونترير on est là pour sauver la Kabylie entre vos mains. Vous êtes en train de faire n'importe quoi. Le discours de votre conseiller, plutôt porte-parole du président, ثلاثة دوالينا كل قبائل سيدنا ولا الزرما الصن في الاول نافلنا الصن. ولكن قالوا ماذا قبايلي كيما الاولي كطيب الى طون ان طون دي بتيت ريبونس كوم سا بغير الدوغالا لا بغا ديفين وذمي واش قارنا راه يتسفر. لا جامي هذا السنيكسي 70 اركاز الحرش اسمه بياض نا غادي يفرق هذو باش يهضر اركاز وين تيقارن كون انا في حالة نساود كان نتقارن واد يكون كثر يونس داري كفارده. Exactement. Merci pour les étoiles. انا قارناك زيكنا الدوا بايول لا اسمس ورار بايول ديك الريشن ارنونس داني دوا بايول دا كواس نكوني ماشي دا كواس. يبقى ذاك يقرشي با دو ماك حاي احكوتي الحوز السرديني فاق. انفاس زرا راكدين ثورا مسعان اول ساعدين ودوك مسعان كرا ولا راه ساعدين ودوك بغا سيني اي سي tous les soirs. Si t'as quelque chose d'important à dire. نكوني نتمسلاي. زمان انا مساكين دايبيس نحفظ خلصنا الرقمه. لي زاكوزاسيون. ذو سمسخ كركاز ما ياسني تحفظوا شنو انسان. اسروال انسان بارد كملا والي. ولاش فلاس. ناك نكيني واش انا قاعد انا في الدنيا غاي شارفن وذاك يدي سلن خاصو يتسوالينا راه. واش انا قاعد يون ناخذ يوث ادنيني ديون يورد مقل كان جو سوي طيب بديلي جو سوي اون ميرد. ولا ما كاينش وين 100%. اكدي غير امي صبح حرور امي ست حرور خاطر كتشيني ذي حرورني كي ديسان ما داك الشيء نظري غير هذا شوك لا كاين زريض ذا شرا سيني كان اي سير في نودا كي ديسلن اسيني الطيب بيظن تممت كتشيني تممت بوارور فوالا هذا وتي فاهمه فهمنا راه مر فاهمن الدينين باش نعجب راه وين يدني غير دينا واي ضدنا ثاي ضدنا وين دينا وين إني دايم دا كلش تمري غير نتسمي خفاش نتسمكرش اشو غير نتسو تاكونيس نصواب نتسو ولا رقاق نتسو تقبايلي تاع مطرا اشو كان وكي ثورا ادو غالا راه ارواكي كفغانا اسماتي ذي الدرقاز تخمض الكونت سيسميك سوق ذو ميكا كي تساليا ذاكي الله يبقرقازن اكي قرصانيت جامي دلافي تقادم تيك تفرتا كي تساليا غنكين هنا روح على مكة كي تسالي vous avez l'habitude de ça ذاك تسالي ضارع ذا قد عليه مثل الدرقاز مولاش jamais كاملة وليك الطيب اكي قرصانيت jamais. اكيد نثني ثرى باش اقدر من باش نخسر ال live يا تخلصي في الكل. ثورة ماذا قلا ما تبغى ما سمش تقارن عيني تبغى تقارن نزرا عندي تصوض ثمور تقبايلي اسبوسا نكوني ثورة نبغى إرجازن نتمور تقبايلي أذكر ناس كان أذ قيمن زريغ المقارة ذاك تاكتيوين المقارة ذاك تاموغلي ايمن مقا إلها إلها مي تيفرون ديالوغ تيفرون الطبلة يتفرون تاكوني تنصواب ما كدنقار كوايا عدان ثورة بغي غادو غالا خاطر إلا قد هاد نمسلاي ثورة وكا زريغ أسنيني غيون ووال نزيك سلام غادي تفهمن فهمت شكرا وكي دير من هكا وانا اي دي سلوجو مني دي سفوحو يما وننسن اسنيني كان صر العيوب هي كان خاطر ثورة نثني صر العيوب هي كان كان سنين فهمت مكثير يون زيكني يرنا ثاقي تضرا ثاقي راك دحكو هكا دكي تدارت يغال ديون ساكي سي الغربة يناس باباس إمرنا هذا إسكوا 60 أكني في المست إسكوا 60 يغالد يروح يوصل باباس يناس يدغ غيول يعني ثاقي معاك تضرا اوتونتيك الناس يدغ غيول يربح بابا عمرني وذاك يخدم من ذاك ساني فريمن فهم لان وذاك يدي جنان يدي ربحان بنان نخدم يربح هذا يصب يروح على روكاديس السوق في نعاود داني لا ازرن باللي ازرن وذاك غادي بلي السوق اكاديس يسقى قبايليت يروح روكاديس ظهر ما يبوض يفهمكم دوكان ينسن الباري يروح هادي دهو ينسن تقصيرا كشمنا ريو تحانو تاكني عران في السيف جبد هو اللي يتسوي دوايا ضحك كنت معايا الحاصل ارمي ديو الترم كان ارمي روح اسفرو رحمه دغا يناس ايوا سمحتي مدوكال يوصيد بابا غادا غيول يروح يكشم على الرحبه غيول مزوارو يقوفا يناس بابي شحال يناس يا دوايا خلصتي ميري انا علي عاود نهار اي بويزيد نتا زريض غيول ما راه يبدل بريد ما راه ديال تدار النظام يتسار باش تدي نهار بابيس المدخل يسوض اكني يبغي لي الحال يسوض خاص اكني الساعة وغيولني يسوض في دينار يسوض في ارمي ذا سميد يكشف فاس يكرف يقيم كيف تغرغر ميد يكشم وغيولني يبول دارو منار إذا صحيح كان وكاك يقابلوا داك يقال si tu es un homme viens en Algérie يا قليل en Algérie المال اشحال يا مدكي تاع فرنسا لا هو كي absent مسكين il est absent هاكا قليل en Algérie ولا كيقول si tu es un homme ذا شي لما ناس ارجو كان ترى اكد فكا فاكي كان ديك شمو غيولني ينهار في دميس. إذ قال يكشمار ودينين يكشمار ثغرغر يكشمار وخر إذ غيخزر كفافاس إولا في طبايلني في تفازلمط تذرغالت أدغا أغيولني يكشم ثما ذا يكشم أرض غرغر خاطر في طني تزلمط في الدرغال اخزر ذاك بس اخزر ذاك بس إني أسواه الحميد همي الرحبة مرة بيغير تغضي يدعي ولا ذرغال ولا يمكن يسوى قول هاك كيف ضرب ولا نكوني ثورة. أما يعني نوسد نسميه الشطوح نتقدر شطوح تقبيلي ثاقينا نتمقدر شطوح كارانا نادنا نتمقارات تكفيوين مزوارو في لقانيسين دا شو مقارن تقبيلي وتروحو غير زمرة زرب نيغ ماشي في كلتنا صناف زرب اميروش ماشي اللاعب وين ونسينا اللاعب وين ونسنا راه يسين اكزاكتومون كيرند نسن القبايل اد دمضيونا مكاتب ياسين نتيك صغار نيمانيس يحبس اون كاتريام يحبس الي ترادوي دون 27 لونغ فهمت 27 تثلاين في ترجمه فهمت ما إذا قلنا هاد بغو غاد مسلايا في ليطوال نور افريكان في ثري نتفركان وكفا. طيب سمحي كان ذينا بغي غادي نبدو par étapes, j'ai tout préparé, on va décortiquer chaque vidéo. بدل ساعتين وثلاثة في خاطر نزوير كاد نزوير c'est les présentations يقدم. Voilà. هي تمثل طيب. أبان ذا avec moi أنعرض أد نسقرد الشطاح لل discours هاكي خاطر لو كان dans une chaîne algérienne يكتي يخدم والله ماشي الكاط خاطر لكن كي تفتل ذرغالتا أتشلوراويس mais ثورة ما تروح dans une chaîne أم يعذاون الجزائر يعذاون la Kabylie aussi تروح Ardina, tu te présentes comme porte-parole et tu as géré plusieurs postes, ce qui fait que tu n'es pas un simple militant. Tu as un simple militant, il a le droit à l'erreur, il تحفظ مازال يبغى à un certain niveau, اسنسمح لا طيب ما يغلط نسمح mais ما تدير ال cadre. Ah, ce qui prouve qu'il y a, c'est une coquille vide. Il n'y a pas de cadre dans ce mouvement. Ah, il n'y a que des charlatans. أذن سليه la première. Allez, attachez-vous. Attachez-vous. هذا نغير والو قبل هاد ساعة ديضا يجدور ناقي. أمر ذا البغير. ثمورتنا عندنا ثمورت تقبايليت الجزائر وين سيغبل لنا غالا الشرية وين المروك وين غير إسرائيل غير فرنسا غير أمريكا أروح أضبر قروي ولا قنو ثم كان نشاكو ولكن السنين يغبل لنا نساثن ذي الجزائر أثن نفر ذي الجزائر وين سيغبل المروك أتزرل أثر ناس يخدم ذقريفيين أين يسكشم الحبس ولا ذا مشتاقنت أذكر ناس أفكار دارهم ماشي نيا الحبس تشما غارو المروك يخدم أثر ناس يخدم ذقريفيين رحت راه على غاشي والف روح ثار جوجل أسوالم أشو يخدم المروك إمازيغن إريفيين إمازيغن المروك إريفيين مثلا كان دير حبس روح تسوالم أروح ثورا كيني أتشكيلا في المروك أنا أتشكيلا ثورا أنفسنا نخدم من شغل نسن ثورا القبائل زران قبائلين زران وهني زران ولا ذا غالي ولات زوجي يسلات في حلا نسيوكتا ولا فنشتا رحت ورا ساعدي اذوالين مدن عند تصوض. عندها يصوض ال niveau، عندها يصوض. Il a occupé plusieurs postes au sein du GPK, du MAK Anavad, d'accord, et était même le créateur de l'équipe nationale kabyle, voilà. يلحق علامي يبوض un certain niveau، يختار أسلواي يوغال son porte-parole. ما كيختار le président. Non, conseiller, conseiller, conseiller. Conseiller, ماشي porte-parole. Conseiller porte-parole. انت s'est présenté plusieurs. لا لا، porte-parole. اه oui، ما نسيت الدين انا هذا ان كان. اه، نسيت الدين، نسيت. اه. Conseiller, c'est bien sûr. ايات نروح ثلاث نجاس كان ولا statut conseiller نا porte-parole، نروح conseiller. Alors un conseiller d'un président, c'est grave ما تريد conseiller d'un président. Moi, je me rappelle une anecdote de فرنسا mais قبل هذه Nicolas Sarkozy comme président de la République, je vous le dis aujourd'hui, c'est grâce à un Kabyle de فرنسا صوت السلام ذا حمايان parce que تسموسني سنة لا دي سنة قبل هذه Nicolas Sarkozy grâce وقبيلي Nicolas Sarkozy يعدى comme président de la République française. Alors, يخدم avec Nicolas Sarkozy dans le même bureau pendant 2 ans comme son conseiller technique, conseiller du président français. Mais السنة كتشيني نزمر عندنا دري سميث رشيد قاسي نا حبيبنا. اه oui، هذا كلها. Voilà comment il maîtrise, voilà comment il maîtrise تقبايلي، comment يرى des français كيلوت، voilà comment il maîtrise le français، voilà la colonne vertébrale du RPL الوقت. Ah oui, c'est une grosse tête. Alors, رشيد قاسي دي الوقت معك دي هضر وترقض راك الزوال conseiller du président. Alors, واقي تورا تزرم la différence. C'est quoi un conseiller? C'est quoi un conseiller réellement d'un président? Alors, فرحات سميتي يختار comme conseiller، يختار par rapport à son niveau à lui. انت توالي تريزو. ثورا كونو زرا كان توالي ما تسلم ال discours اكي décortiquer ساكي نكا الطيب توالي العجب. ايا de commencer, c'est les présentations سي خدم. حاليا انا مستشار لرئيس فرحات معني، مستشار مكلف بشؤون الحكومه القبائليه. با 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 حاجه كبيره. Il est responsable dans un gouvernement provisoire d'un État kabyle. Qu'est-ce que tu penses, Taïf, pour la première question? شنو ضرب وقال سينا كان يقردك ليش هناك البحر اللي نغني وري شارع القاع انت زر كان نرنو ونسافر هنا رملنا غشالنا القاع باش انا نرنو نغز ذاك السر شاركني امر ذي الفغير اول زوار غدي سنا ماشي د العاب وين سنا لا العاب وين نسنا دار هذه السين أدوغ كيني أد مسلاي غفايا أم زيكني ما تساروغ ذي chronique les chroniques، تساروغ les articles، أدوغ أد مسلاي غفايا نا غفايا أين كني في غاد مسلاي والسين غير كني لاق أم كي خدمة أروح على جوجل أدنى ذي غين في حقه أدنى أد استقسي وذاك السنة شحال تيكلتي استقسي يعني ماشي ديال ما استقسى. كاين سي مدوكال c'est des universitaires وقبل تشوف هذا اللي سنين الوناس سي مدوكال c'est un universitaire خلصات الناس عاود غراس وقبل الدفاع اللي فرني عاود غريت زار ما الا كرا شويط وخشلاو كان كي ديزادن باش يقلقنا ثني كاس دا شو خاصو لما زرض les éditeurs ذاك سعان les correcteurs professionnels كي خدمن ماشي من كوني لينا كاس كان l'éditeur ثي دي سوفا كني لا ولا شوارا تيغران ولا شوارا ما لا كان يخص ما اش هاد اللاعب ثورة ماذا قلنا الشاورة كفايا غفايا الخدمة ثورة تزليت الموسيقى غازكا راك تخدم الموسيقى كاين غا شو ثوالا باش يخصن دا شارع سيرنو كاين ديك الزيك ديك تمزورو تي دار كي دار كبير تي في. إنا كمال إنا دوالي كان كارو قلب هذا كذمني وخزر كاميرا ناس ناوي ذاك يدي سلانا وذاك اللي غادي كان تمزوق أين دارني كستت أين يتسوغر نوثت. C'est ma devise. ما إلا كري دارنا عندك الكسيف إلا كري يتسوغر نوث. شو تروح هذا النبي أنا كتشيني شو تدعو شوية كي نبويا كاكي أروح كنت مسلا على سيسم أنت مرتقب هذيك تمسلا سيسمي هو. لا لا c'est tout. سيسمي هو تمسلايا. Tu transmets le message au peuple kabyle. ويوكلنا راه قبايلين كنا دمسلايا سيسمي. Exactement. Exactement. C'est ton droit de t'adresser au Kabyle du moment que tu es Kabyle et tu l'apportes dans ton cœur cette Kabylie. أكن تسالاس داكشي ديك القبايلي فيك تسالاس وياض تسالاس غامكينيا يون ور تسالاس هذا عاد ينينو أنا نخدم هكا ثورا لن إلا وين أراد نمسلايا أفوينا ثاني إلا القبايلي. Je te pose la première question. Je te pose la première question. Oui. La création de l'étoile nord-africaine, c'est en 1829, non, en 1926. Il y a un siècle et 3 ans de différence. عرفتي درت la vidéo خاطر مش لاشين اش كتبدا حبس لينا. سادي سيد فراد سلن مدن شو غير 1829 هي منظمة نجم شمال افريقيا. أتوا إنو ثورا نغض ماشي للعب وين نسينا راه لعب وين ور نسنا راه ذي أمك يساعمذ وقارو ياكي نموسو ياكي نسن زمرت غلطة زرير أكد حكوه ثاكي إلا خاصيسين الغاشي. ريشارد نيكسون ال président أمريكا زرير استخرنت في l'affaire ووترغيت زمرنا ولا كي غادي اسمو قلنا روحنا روينا سميسيس قالنا جوجل هذا هو l'affaire ووترغيت أزرن داشوت أشو غير كتاخر la présidence ريشارد نيكسون أداني سكواسن سليد كان أداني سكواسن يعني ديونو مسجرنا أنا كني ونو journaliste استقسات إناس و journaliste إناس الواترغيت ما تغلطنا وتغلي الضارة. Monsieur le président, est-ce que le Watergate est une erreur ou pas? أشو سينا نيكسون؟ إناس le Watergate n'a jamais été une erreur. Journaliste نيوهم إناس pourtant vous avez été démis de vos fonctions. افتخر. إناس non monsieur. Le Watergate, si je vous dis, ça n'a pas été une erreur. L'erreur, c'était celle de ne pas corriger mon erreur. Ah oui. Pour corriger غاري مانيو. هذا الواد يخسر، هذا الواد يخسر، زمر غير غلطة ثورة غاسا قلا نسمسلاين. اسمرد في قابل غلطة، دو غل سماني ديال الدول ثاير ديني غلطة. لا moindre des ماني غلطة. لا ماني غلطة. خارصو. توراك تشيلي. وسجانا يا قبايلين سنتين لا إثريا. يرنا الشغل ما راه تروح اكن تبغوا في la télévision نعدا داك les télévisions عدا فرونس عدا Canal عدا les télévisions françaises ذينا ثرايث ما راه مسلاغ بالفرنسيس ما راه تروح الله ستيني نكوني نسنا غا فيا روايه انا غاوي دوكا غداوم ثمر تقبايلي اويتي عاوتي دا ثورة في واغيت. C'est des erreurs historiques الطيب. C'est des erreurs historiques. Ton point de vue sur ça, est-ce que tu ne peux pas lui faire une leçon de morale, tu les connais comment ils sont. Est-ce que c'est un fiasco? Est-ce que c'est une erreur impardonnable? À ton avis, c'est quoi? Voilà باش نعدي les questions كاين كده. عدينا هذاك جدور، c'est une catastrophe. وما نعرف، eh ben oui, c'est un torrent de catastrophes. ذي حملنا يجدور يتشغلين في الله وما ثورة ناكم اما رد نجف ذاك في زمان من نزن تقرا ثورة ماشي ذا اشتغل يا رحال كذا شويه رحال ذا شويه رحال ذوي ذاك راك ديسلن ازن دحكوض ذا نوثني اسقارون في الدلاع، فهمت؟ شد تسمسلاي في تخسايت، نوثني قارنس اثن وكان يتسكا الدلاع، فهمت ولا؟ انا عندي la deuxième، la troisième، pardon، question. Apparemment بوعمامة est un Kabyle. ارجو اسلم. روح روح. بوعمامة هي ثاني ثورات ليست جزائريه، لنقل الحقيقه، لا نكذب على انفسنا، هي ثورات قبائليه. Cheikh Mohamed Bel'Arbi, connu sous le nom de Bouamama, est né en 1833 dans l'actuelle ville d'El Bayadh. Son père, Cheikh Larbi Belharma, pratiquait le commerce des burnous et des bijoux. Il est issu de la famille des Oulad Sidi Taj. Cheikh Bouamama était d'abord une personne armée d'une large culture que les savants de l'université du Kairouan lui avaient inculquée. Il apprit alors le Coran, la littérature et la langue arabe. Il fonda sa zawiya dans le but d'unifier les différents courants de confrérie. Ainsi, il avait réussi à mettre fin aux divergences tribales de son époque. Bon، ثورة تقصيت بوعمامة زعما ما تروح مر جوجل اتسواليم بلا ما سعد complète اقرا كنت ولا il a fait le lien Bouamama avec le Cheikh Haddad Al-Tayyib. Bouamama, c'est l'histoire, tu sais c'est qui Bouamama. Alors, encore cette bêtise. يرنا بوعمامة يا قرميسين قرا يا قاثي تسوفغن ولاش فلاس لا ينسى ينو غندا ينو يخدم اين يخدم. ثوران كديني مشى ديني ثوران يتسكنوا ديالنا راه عبد القادر مسالي ديني ذي قبايلي الرد مقرا عبد القادر مسالي باوي. ايه اشو خطر ثوران اشو يعني اين يساقوادن le danger pour la jeunesse. اطاس مساكي ثورة رانا راه ماشي اللي بغي نسن ماشي بغانا. راه porte-parole، c'est ça pèse quand même. اد سلن وذاك يتيلينا ما ذاكي ما ذاك ثمورث لا جفا زمرنا ذا بليك وما كان عيب واش مرا يدارضني مروكينا كي ما قبل غاد مسلاي التلفزيون سن اسن مسلاي غ قبايليف. Voilà. قبايليف اسيني غدورا اويت دوينا راه هادشي ديال نستعرفو بثنون. سمحي كي خدمه، سمحي كان طيبه كزما ولكن خدمه test psychologique، mais ولا واقي انا حركيه كي يروح les chaînes marocaines يرى عبد الرسول بالفصحى. Dans mes lives، je parle avec l'arabe algérien. اخير هذا النغا قد كيما جزائري هذا النغا قد هذا éternel depuis 63، la première tentation يقبع ديك الشمال تمور c'est en 63. محمد والحاجة ترحم ربي راه ثرو مكانيس راه ثرو مكانيس ساكن كدا، voilà. إيه ترى ماشي ونسراري ما نغ وذاك يسنان ناض وذاك نكوني اين كان اين ردنيني دايني فين تشكل دايني فين نحوق، فهمت؟ ود نقرا ود تمسلاي غير في ثرياكي فركان وقفا l'Étoile nord-africaine. ماذا قلنا ورسا غير اين سحوقا لكن وسغلا غير وإذا كي يسلم. سغلا غير، bien sûr. وسغلا غير ويا ناغ ما كني يهدن ما إلا غلض أزكى ونديني سمحتي زرات راديو غالا ديني غلض ذاك وكا اشو كان امر اللي بغي ازكني كان خاطر. ضمن كان لاني قال يسي سولني سينا انا ثان تشرب مليح عاد تشرب سي القرن يا رجال ماشي تسبوسنا سي تشرب سي القرن ماشي ذكرى فهمت؟ يا نجدي. انا la troisième question, là il a confondu l'étoile nord-africaine et la crise berbériste en 49. ذهبوا وجاءوا بمثالي الحاج، مثالي الحاج المعروف الذي أعطوه قيادة هذه الحركة كي يقولوا أنها حركة تشمل كل شعوب الجزائر. هي حركة الماك ولا حركة ديال نجم شباب لمقاومة الجيش الفرنسي. لما وجدوا أنفسهم معظمهم قبائليون فاختاروا أن يأتوا بقيادي ليس قبائلي كي تعطى لها صبغة وطنية، يعني وطنية جزائرية لكل شعوب الجزائر، كي تكون هناك ثورة كي يتصدوا للاستعمار الفرنسي. فتم كالعادة تم بعد أعوام تصفية التي في 1849 تصفية كل القبائل الذين كانوا في المنظمة لسبب واحد، قالوا لما تستقل الجزائر يجب أن تكون جزائر جزائرية، أن تتقبل كل الشعوب الموجودة في الجزائر. وهم قالوا لا، ستكون بلد عربي إسلامي ولا يهمنا لا شعب القبائلي لا الشاوية لا المصاب لا يهمهم أحد. ولهذا السبب تم تصفية الكثير من القياديين في تلك الفترة. فمشت نعم لا ولا لا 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 انا وذاك ثريد يتنادينا فم زرويا نيظلي يعني مقارن لا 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 l'histoire contemporaine وذاك يتنادينا فم زرويا نيظلي إفريا كي نتفركان وقفا l'étoile nord-africaine تلولد en 26 en 1926 حبس en 1937. 1937 1937 تلولد 26 تحبس 37. وزرا غير هذا شو إيدي بوين إثريا كي رموسون 49 أموسون 49 عثرون زمرارة في بناو ذاك شو هدا زريغ يوث شي الكتاب يمكن قرا يغرا تسينا نداب النور في اللاس تلويث النور علي يحيى يحكد وريت تشقوف. Je me suis inspiré, j'ai adapté ça en pièce de théâtre s teqbaylit. يحكد في يوث تمليلي ذاك-nni i d-yellan 49 ملالن دويلك-nni i d-yekkren ad sekflen aẓar-nneɣ نقرا tamaziɣt agi neɣ taqbaylit aẓar-nneɣ xerṣum. Dɣa ẓriḍ imir-nni ttmeslayen ɣef tsertit amek ara nexdem akked Fransa, tekker gar Messali akked d widak-nni-nneɣ. Dɣa yekker-d yiwen, je lui fais dire dans la pièce, فهمت؟ nutni qqaren-as aɣbel ilaq ad nestixer Messali. D netta i ɣ-icekklen ur yebɣi ara ɣ-yeǧǧ ad nɛeddi ar wayen ilaqen akken ad nneɣ Fransa, nessuffeɣ Fransa. La majorité, Inna-yasen teẓram a wen-d-iniɣ n wawal. Atan cfu-ken-id. Ad testixrem Messali, ad teǧǧem tamessalit. D annect-nni ɣ-yefkan taxessart. Oui. سوف المسالي جن ثم الساليث l'idéologie. La dernière question. طيب طيب اكما انا عندي la dernière question, après tu peux développer comme tu veux. L'erreur très très grave. Un porte-parole qui lutte pour la liberté, pour libérer son peuple, soi-disant, avec le peuple polisario, c'est des terroristes. Le peuple, il traite le peuple polisario, c'est des terroristes. Il les traite de terroristes. Il y a 30 pays qui ont reconnu le Polisario comme un État. Il y a 30 pays d'accord. 30 pays. Comme un État. ولاش هات نساعد la vidéo تاعو. الشعب ديال القبائل ما قدرش يتعايش مع الشعوب الاخرى، ما قدرش يتعايش مع الشعوب اللي كاينه في الجزائر، ما لقاش. قال لك الشعب الجزائري جوكاتاكي confondu, d'accord, ok. هذا تاكي. انتم البوليزاريو اش كيبان لكم كحركه؟ لا، هي حقيقه نحن مع تقرير الشعوب، لكن ليست بهذه الطريقه. لا، ليس البوليزاريو ليس لديها مقومات دوله اولا، وهي نشئت من طرف بلد يسيرها لعمل مشاكل لبلد اخر، لا اكثر ولا اقل. لا توجد شعب صحراوي، لا يوجد بلد اسمه الصحراء. هي في التاريخ معروفة بأن القبائل التي كانت تعيش في الصحراء في allégeance au roi، يعني البيعة، كدير البيعة الأمير، وهي قبائل مغربية هي نفسها اللي تلقاها في السمارة، في اسمه في أكادير، في العيون، تلقاها في أكادير، هي نفس العائلات. أنا مشيت ما مشيت للصحراء، مشيت لأكادير، مشيت بزاف في المدن المغربية وتفسحتها وتكلمت مع ناس وشفت بعيني يعني كيفاش كيتعايشوا الناس. D'ailleurs, ce que j'ai remarqué اللي شفتوه في المغرب، ما كاينش اختلاف بين واحد سوسي ولا واحد من الاطلس ولا واحد عربي، ولا ما كتفيقش. الناس كامل مغاربه كيعتزوا بالمغربيه ديالهم، كل واحد عنده حتى ولا كاين اختلاف في اللغه ما كاينش مشكل، كما قلتي يعني الملكيه جماعتهم. أشيني غاميروش أكي قرا أتسيدي ذي المروك en harmonie, tout le monde est la main dans la main، ما وسعينا راه مشكل كاين قبل المروك. Ah oui, de traiter les Polisarios qui étaient وين قدينير ان كاين امر الفغي هاد صلح وخامي وصلح غير خامن مدن سليل ورقراري ماني وقوش كاين سليل اقدر يون هو اللي كان يبغى ازندر ولا كيدي سن خاص يسمح لنا في ماني في الفرنسيس تاع نفهم القبايليت. L'ignorant est toujours plus dangereux que celui qui l'a fait. Oui, un ignorant est toujours plus dangereux que celui qui l'a fait. Il ne connaît rien, mais il sait tout. إلا كان بركان اسمع عليك كان بركان في مشوها هون معنا راه القبايل اش ازند تاك ثارقيت نتا غادغا تنفع خاطر. اطاسيك قارنا ولكن تنافا وزرنا راه c'est un cauchemar. فهمت اكيني غيتفكر كيف انت سنة راك ديت c'est un cauchemar. يا اد الدماغ يونو مديا، اد الدماغ يونو مديا. اسمي سنير اسمي دقرا ناس اننا شوفريد نصواب شوفريد ازرفان وذاك لا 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 le droit international qui est ratifié par l'Algérie, je vais faire reconnaître à l'Algérie. فهمت نكسمي فندينا شكلني سمانة ناس l'Algérie a ratifié le droit international, les conventions de l'ONU. هي ثاني مسلاي. Eh ben, إذا ما لازم داوط تاكونيس نصواب داينا ك تيكوال هذا غرقا ما لازم نفكروا على tel article نا tel article كثر هذا شو يتوالي وزمر عاود قرار ميز خاطر ولا قوم ميز هذه ميز نتي تسكني في السنن إلا قان نتحزيف إلا قان نتحزيف وزلنا طاسي ذامن أطاس تلاوين أطاس يمطول إذا من خلضان ذاين oui. وركاث غارة أمك راشقا راشي مغفان نيغ فيد الفيديو تيني يخدم معاك نيغ زمر مدنا نتوالين يوتيوب أكن غاسن سكواس ني 2020 اريخ سكواس أكن غاسن les coordinations les sections est ني غاسن ما ثوم ذا والو وخرف وسني غير تخرف ني غاسن وخرف أثنا تسوى تسحرس وهنا يتسلن أسان قارو ثورا ذا شارع الدنيا وكما لا في لي كشيني ذيك الوسع أي سهلة ستيني طيوه نصدم يعني ذي الفن نصدم كان رما نشد ترصص قرولنا رما نشد يقول فرنت قرولن. C'est ce qui les intéresse. إيه لا خاطر يمكن نيغاسن l'Algérie a ratifié le droit international. L'Algérie a ratifié les conventions de l'ONU. أي إياتهم أنطف من ساعة دروا ما إلا نساعة أزرف أنطف إيفوكاتوثن فهمت أنطف les avocats spécialisés dans le droit international. Alors là, les avocats spécialisés dans le droit international. Bien sûr. اش ويدينا وقروين نسن إنا يكون ساري ذريمان ناسي إلا قا نحبسو سنقرا قبل في كتاب ذريمان إلا قاس نحبس. Bien sûr. يرنا نيغاس نكرا نخلص صغوري ما إلا ما تفغر نخدم أدنى نروح أدنى الجزائر سنيني أثن ثورا وكي لا نسا زعما كاينين روح تشرام وذا كي يخدم انت خسارين يظل. Ah oui. الحق نسنا كاينين روح تشراب وذا كي يخدم انت خسارين يظل. Oui. ماذا قلا ما إلا نبغى أدن الكواغي وانا كان غير كاين لا إلاق أدي وضيون وسني ذا يا لا ينقل لنا روارنا les élites فهمت أثنى روينا في الله شغلنا كل منزل أما ذو ذاك لنا ضرر أما ذو ذاك لنا قدمور ودو فانا راه كيران ذوك اللي غي معنن أني ذا أراد ميغا les tendances مرة يل الدنيا يل في قشر فاتيلي لينا أما أتيلي تقشر في بسلين أتيلي تقشر في وزمور يقشر في بوخلين جدوايا دوايا تكتي وين كوا دارسنت. Bien sûr. أنا رو غاين الأقل. عندك سيني لهنا. اسنيني القبائل نكون البطل كان ينبغى نكس الدليل نبغى نكس ذايا اسنيني الجزائر نكون نبغى نكس الدل في قرينا نبغى نكس البطل في قرينا غدايا نعيا نروى نعيا كذا من نروى في مرزوقه ماذا قلا ما إلا غاش تقارو الشيش ديكلارينو لا كاع حتى كاع كيخدم المدن تسافيت 63 بغا دير هذا قيمة نيراك ادينا كان نسين كان نمشي لنا كنوريها في المستقبل فهمت خاطر ثورة أمر تسافر يعني كاك دينا ثورة ذو غالغار تقبايليت نينو هذا روح تقبايليتيو هاد السفراء كوين يوريق هذا وثرام كراس اللي كيغ ثلاث تقبايليت وين إذا قبلي هو مزوارو ما إلا ما إلا نسلك على ثلاث ونزمر نسلك إيماننا خلاص ساعة كرنا 4 كيلو نتيراس تقبايليت أهني تشوفها كرا كرا pas plus voilà بلا بلا لا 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 كاين والزمر شو انت مريران ادرنو ثعذاويت ادرنو تحشيفين ادرنو اضروحو اثنسا لان وذاك لا جرة يدي في كاني صوردين هذا عاونن انا ثاقينسن السما ثاني قارنا كون زمير نروح عارف موت ذا صدقيت صدقني صوردين عاونن زمير نروح نعرف موت ماشي كامل إذا ما سقيت سرتي فأدنيني سنكا فهمت فوالا وما نهاك اسيد نفك كان اساقي وما بغاتش شنو غيوثنا سنة اكابيلا مي تنفك انا سناوي ذا طريق خاطر نروح عارف مورس تراش طون ديرني مو طيب طون ديرني مو ما تلاقيش مازال السنط ديالتني كني اسمي يسنن وراو بوش الناس افا شحال يتخلص زعما ناقي فيها طناقي يوزا ضاقي تساوي ضاكا قلواش ناقي تساوي ضاكا الناس نظرم اسمر روح وردو غالغارا ينفس بابا ما غيخلص ولا ذ زراك انا اسمك رال سليلة المرتك الطيب ايضا مقاز ايضا مقاز في كلة النظام. ميرسي جاك تلويس.